السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة كويزين دو سيلياتي. اليوم جيت نحضر معكم واحد الوصفة اللي سهلة بزاف وكتجي زوينة في التقديم وحتى في المذاق ديالها كتجي جديدة بزاف، اللي هي بان دو مي غنعمروه بالفرماج وبالشاركوتري. على بركة الله نبداو التحضير ديال هاد الوصفة. غادي نحتاجو اول حاجة بان دو مي، تقدروا تستعملوا اي مارك تعجبكم. انا كناخذ اللي لقيت في السوق، ما عنديش صراحه شي مارك اللي مهمه. في هذه الوصفه خديت جوج ديال لي بان دومي، واحد ديال كومبلي وواحد ديال فورس عادي. غناخذوا لا شاركوتري، هنا عندي سلامي دو بوف وهنا عندي لي كويس دو داند فومي. كان وعندي فروماج اللي غادي نعمر به لي بان دومي. اي واحد عندكم مدام اي مونطال اللي عندكم غادي تخدموا به. اول حاجه كنبداو بها هي كنقطعوا دوك الجوانب نتاع بان دومي، كنحيدوهم كلهم باستعمال السكين او لا تقدروا تستعملوا حتى المقص. كنحيدوا الجوانب ديال هذوك المربعات ديال بان دومي. كيف ما كتشوفوا كنبقاو تابعينهم بشويه بشويه حتى كنحيدوهم كاملين. انا غنستمر في هذه العمليه حتى نحيد الجوانب كلهما نتاع المربعات ديال بان دومي ونتلاقاو. من بعد ما ساليت كلشي هذوك المربعات اللي كانوا عندي، كيف ما كتشوفوا كنحصلوا على هذا الشكل هذا. كناخذهم وكنبدا نخدم بوحده بوحده. كناخذ بان دومي، داك المربع الوسطاني اللي بقى ليا، وغادي ناخذ المدلك وغنبدا نسرحو مزيان. غنسرحوه من جميع من الوسط من الجوانب. كنشوفوا اي بلاصه بانت لينا طالعه او لا ما مسرحاش كنمشيو نسرحوها حتى كنسرحوه مزيان مزيان تيكون رقيق مزيان. وغنبداو نعمروهم بالفرماج ومن بعد الشاركوتري. كيف ما كتشوفوا بحال هكا، كيف ما قلنا كناخذوا بان دومي اللي سرحنا وكناخذوا الفرماج من بحال هادوك اللي وريت لكم اولا اي فرماج عندكم مقطع شرائح رقيقه. وكنوضعوا الشاركوتري اللي عندنا اللي موجوده عندنا في المنزل، وكنبداو نلويو على هذا الشكل بشويه بشويه. وحنا كنلويو كنبداو نضغطوا عليهم باش يتجمعوا على هذا الشكل، وكنحطوهم على جنب وكنستمروا في كاع لي بان دومي اللي عندنا. كنسرحوا بالمدلك مزيان من الجوانب ومن الوسط، وكنوضعوا الفرماج شريحه الفرماج وفوق منها شريحه ديال الشاركوتري، وكنلويو مزيان وحنا كنجمعوا في يدينا. غادي نستمر انا في هذه العمليه ونتلاقاو بعد لحظات. من بعد ما عمرنا لي بان دومي ديالنا كيف قلنا غنجمعوهم مزيان وكنبداو نحاولوا نوركوا عليهم بصبعنا حتى كيتشدوا مزيان من التحت، وكيكون هذا هو الشكل ديالهم.
دابا غادي ندوزو باش نبداو نقليو في هاد الخبيزات. اول حاجه كنحتاجوها هي البيض والحليب. في اول حاجه كناخذوا الاناء كنوضعوا فيه بيضه. انا درت بيضه ودرت كاس ديال الحليب ديال العنبه، خلطتهم مزيان وخديت اناء اخر درت فيه شويه ديال لا شابلور. تقدروا تخدموا بالدقيق الابيض. انا توفرت عندي في الدار لا شابلور، هذا علاش خدمت بها. كناخذوا هذوك بان دومي ديالنا وغنبداو ندوزوهم في الحليب مع البيض وكندوزوهم في لا شابلور، ومن بعد كناخذوا هاد لي بان دومي وكنبداو نحطوهم في المقلاة. بطبيعه الحال الزيت خصها تكون سخونه. كنحطوهم على الجهه اللي طوينه، على الجهه اللي التحتانيه اللي طوينه بحال هاد الشكل. كنوضعوهم وكنخليهم يتحمروا من التحت وكنعاودو نقلبوهم باش يتحمروا من الفوق. كيجي هذا هو الشكل النهائي ديالهم. تقدروا تقدموهم مقطعين اولا صاينين بحال هكا. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وكنتمنى تجربوهم ان شاء الله. ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وباللايك، وما تنساوش تابوناو لاشين، فعلوا الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد ديال القناه.